ارواحي معايا هنايا وتبعيني غاية، جيبي 30,000 وشري سلعتك وغادي تدخلي بزاف الدراهم. من هذيك 30,000 غادي تربحي فيها 70,000، يعني 30,000 غادي انتي كي تبيعي هذه اللي غادي نخدمها لك دارو غادي تبيعها ب 100,000، يعني غادي تربحي 70,000. روحي شري كتان، ماشي الكتان عفوا، روحي شري الفينة، شري ميط تاع فينا، فينا غادي تجيك 10,000، تشري ميطرة تاع فينا، هذيك الفينة غادي تمقسي منها شوية. في الطول عندنا متر وفي العرض غادي تدي 10 سنتيم، هذيك 10 سنتيم غادي تحاولي تصنعيها بابيون كما راكم تشوفي معايا هنايا. انا راني نقطع في هاد الفينة، غادي نحاول نشكلها بابيون يعني فراشه كما راكم تشوفوا هنايا. تبعوا معايا، هذه هي طريقه سهلة باش تصنعي هذاك البابيون. غادي تبدي تدوري في هذيك الفينة، تدوري فيها حتى تكملي كاع هذيك المتر. شوفوا كما انا راني ندير، راني غير ندور فيها، هي ماذا بيكم تكون متر في الطول باش البابيون يجيكم هكا شباب، يجيكم واسع، يجيكم باين و en même temps ما يجيكمش رقيق. كي تكملوا هذيك تقعدوا ثاني تدوروا هكا، تدوروا فيها هكا رقيقه كما راكم تشوفوا الطريقة اللي راني ندير فيها هنايا معكم في الفيديو. غادي ديروا لها هكا حتى تكملوها كاع، غادي يتشكل لكم هذاك البابيون تاعكم، ساهل ماهل، ما فيه لا تعب لا والو. شوفوا هنايا كيفاش خرج لي انا هذاك البابيون، ها هو هذا البابيون نتاعكم. تقدروا تدوه بالطول، تقدروا تدوها بالعرض. انا درتها كيما هكا، درتها بالطول جات شابه، وغادي نوري لكم ثاني بالعرض كيفاش جاتني. دوك نوريها لكم بالعرض كيفاش جاتني، سيتها معكم وتحاولوا تمقصوا هذيك الزيادة نتاع الفينة نتاعكم. هي الا كانت طلبت منكم الزبونه ديروا لها ال rose، يعني تكون عندها بنت ديروا لها rose، والشير ديروا له bleu، غادي تشوفوا النتيجة غادي تخرج شابه شابه بزاف. هنايا درتها بالعرض، شوفوا تاني جات شابه بزاف. غادي نقعد ندير بال pistolet بين كل طبقه وطبقه، غادي ندير pistolet باش تحكم لي هذوك التدريجات ينحكموا، باش كي نوخر يديا ما شغل هذاك البابيون ما يخسرليش. غادي نجيب تاني واحد الزواق هكا، هذا كما راكم تشوفوا هنا، هذا كان عندي في الدار، هذا تقدروا تشروه، هذا 1000 للميط، تقدروا تشروه ب1000 دينار، تقدروا تشروها كاع كيما هكا. هذه انا من داك نخدم بزاف، شريتها هذه، شريتها ب20,000، شريتها ب20,000، فيها بزاف، فيها تخدم لي بالك 100 ولا فايت 100 وحده. شريت هذه غادي تقعدوا تدوروها عليها، دوروها كاع باش تبان لكم هذاك البابيون في الوسط كاع. هذيك ال pistolet لو كان كاع ينشف ويطير لكم غادي تطير، en même temps هذيك تاني تبان هكا زواق شباب، هكا حاجة شابه تبان في الوسط بين هذاك البابيون نتاعكم. شيرت حاجة الاولى اللي ننصحكم بها اللي راكم عادة باش باغيين تبدو مشروع، حاجة الاولى اللي ننصحكم بها هي ما تبيعوش نفس الثمن تاع كما انا راني في شعال بديت هذا المشروع نتاعي، حوالي راني في 4 سنين ولا شوالا. انا كي بديت كاع في الاول ما قعدتش نبيع كيما وحده تكون ancienne، parce que الا كان بديتي نتيا تخدمي ووحده تخدم ancienne وبعتوا نفس الثمن اكيد غادي تروح عند الاخرى. نتيا بديت تخدمي خدمتك وبيعيها شوية رخيص، لو كان يا ربي تربحي فيها 20,000 30,000 ما يعليش، parce que تقول لك وحده، تقول لك انايا نروح نشري من عند وحده تكون موالفه خدمة وخادمه déjà ما قبل، خير ما نروح وعندها نفس الثمن تاع الاخرى، امالا نحط دراهمي عند الاخرى هذيك اللي تكون ancienne في هذه الخدمة. بصح كي تشوفك منقص الثمن، يعني انا هادي نبيعها 100,000، نتيا روحي بيعيها 80,000 باش يجوا عندك يشرو عليك، parce que الا كان نتيا بعتيها بنفس الثمن تاع هذيك اللي موالفه بالخدمة وعندها الزبائن تاعها وكاع، ما غاديش يشرو عليك نتيا، غادي يروحوا عند الاخرى. alors غادي نتيا حاولي تخدميها قل منها ب10,000 ب20,000، هذيك هي كاع خسرنا في ال début ما ربحناش بزاف. بصح كي تشوفي روحك لميتي les clients و les clientes، بدي تزيدي في ال prix نتاعك، parce que تولي معروفة، يولوا كاع وحده تكون خادمه عندك تزيفط الاخرى عندك، ترسلها عندك، تقول هذيك تخدم غاية وكاع. هذه هي اللي ننصحكم بها الشيرات. نولوا للخدمة تاعنا. شوفوا انا هذا ال tour، هذا تاع اللوح، هذا شريته من عند اللي يبيعوا صوالح الخياطة. روحي عنده وقولي له عطيني تاع الطرز، ولا وري هذا قولي له مديه لي. تاع الطرز شوية غالي. يدير 20 mille. انا هذا شريته، هذا يجي خصيصا للديكور، هذا شريته ب 10 mille، 10,000. هذا تاع اللوح كيما راكم تشوفوا معايا، هذا شريته 10,000. هنايا دورت عليه كاع هذيك الفينه، درتها هكا شغل باش تبان هكا في هذاك ال tour، قعدت نشرشف فيها شغل درتها مشرشفه وحطيتها ولصقتها بال pistolet كما شفتوا معانا في الفيديو. وهنايا عندي هذا كما راكم تشوفوا معايا في الفيديو، هذا شريته للميط، شريته 7000، يعني هذاك اللوح شريته 10,000. وهذه هذا ال doré شريته كاين فيه اللون الازرق كاين الابيض، انا ما لقيتش اللون الازرق، موالفه نخدم بال bleu ما لقيتش، جبت لها ال doré وحاولت زعما نكاسي les couleurs وكاع، مداري نخدم انا بال bleu يجي شباب تاني، ما لقيتش قلت ندير لها هذا اللون جا شباب تاني هذا ال doré. هذه شريتها ب7000، وهذيك اللوحة كما قلت لكم شريتها ب10,000، والفينه شريتها ب10,000 ثاني للمتر 10,000. و normalement pailleté دير 12,000، نتوما شرو ال simple، انا شريت هاد ال simple شريتها ب10,000 للمتر. دورت كاع هذاك كما راكم تشوفوا، دورته كاع درته في هذاك le tour. غادي نجيب تاني هذاك اللي بقات لي، هاد البابي غادي نخليه للتالي. غادي نجيب هذيك الفينة اللي بقات لي، شوفوا كيفاش درت لها، درتها على زوج وشرشفتها تاني كيما البابيون شوية، ماشي ما شرشفتهاش بزاف، ودرتها في عكس كيما راكم تشوفوا هنايا في الفيديو. دوك في الفيديو يبان لكم خير. Alors الشيرات ننصحكم ونقول لكم تبعوا الفيديوهات تاوعي وان شاء الله تستفادوا كيما انايا تاني. انا تاني بديت من ال zéro، وكنت ما نكذبش عليكم نبغي نشري صوالح ما نلقاش دراهم وكاع، دروك راني نخدم على روحي غير من الدار. C'est vrai راني نتعب كيما هذه الطلبيه قالتها لي، قالت لي خدميها لي البارح في الليل، اليوم الصباح كملتها لها، قالت لي parce que راني محتاجه لها اليوم urgent، خدمتها لها، زبونه وفيه نتاعي ما نقدش نردها، خدمتها لها. والحاجة الشابة الشابة كاع اللي تعجبك وتحسي باللي هذاك التعب تاعك ولالك وما راحش في الباطل، كي ترسل لك وتديها وترسل لك وتقول لك صحيتي ويعطيك الصحة وخدمتيها لي top du top. وزيد شا قالت لي، قالت لي تاني خدمي لجارتي واحدة اخرى، قالت لي تاني راه بتزيد عجبتها، قالت لي بزاف، قالت لي خدميها لها، هي عندها قالت لي شيره، قالت لي غادي تسميها normalement ميليسا، قالت لي خدميها لها تاني في la fin décembre ان شاء الله نجي نديها. هذه اللي عجبتني تاني اللي تعجبني في les clientes تاوعي. كاين اللي ما نكذبش عليكم، كاين اللي ما تقولكش حتى ميرسي وصحيتي وكاع، ولا كاين واحد les clientes زعما الله يبارك ربي يخليهم لي ان شاء الله. و en même temps هاد la cliente والله العظيم الشيرات جايبت لي شحال من cliente واحدة اخرى توريهم خدمتي، تقول لهم هذه تخدم غاية، تخدم من قلبها، روح شرو عليها وكاع. C'est pour ça نقول لكم في الاولى بدو تخدموا شوية رخيص، و en même temps زعما باش تحكموا هادوك les clientes تاعكم ويوالفوكم bien sûr، وإذا تكونوا تعرفوا كي تهضروا مع les clientes. هنايا هذاك البابيون اللي صنعناه مع بعض غادي نلصقه تاني بال pistolet. هنايا شوفوا كيما راكم تشوفوا هنايا شوية الا كثروا ال pistolet. هذا ال pistolet شرات لي ما عندهاش هذاك الكابوس، تقد تخدم تشري غير هذيك الشمعة وتذوبها في النار وتبدا تلصق بها. هذاك ال pistolet ماشي غالي، normalement يدير 35,000. انا شريته كاع كي بديت الخدمة مازال شاد لي كما راكم تشوفوا. ودروك وصلنا للنهاية، بقات نلصق لها هاد الحاشية. هاد الحاشية ما غاديش نديرها كاع، غادي ندي منها شوية، ديت منها حوالي هنايا واحد 20 سنتيم ولا 30 سنتيم على حساب هذيك الدويره. شوفوا هنايا معايا غادي نلصقها تاني في القلبه نتاع هذيك اللوحة المدوره، غادي نلصقها هاك. وهذاك الاسم تغدي تكون عندك imprimante. انا شريتها انا في الاولى تاني ما كانش عندي l'imprimante، ما نكذبش عليكم الشيرات ما كانش عندي l'imprimante، كنت نخرج من السوبر. نتوما تاني تقدروا غير من السوبر تخرجوها، يخرجها لكم 2000 ولا 3000، كاين اللي يخرجها 5000، كاين مش ولا انا كنت نخرجها je pense 2000 ولا 3000. كاين les supers يكونوا مغليين زعما يغلو بزاف، surtout الا كان شافوك ما تعرفيش وكاع. انتيا قولي لا، قولها مداري نخرجها 3000 الا كان غلاها عليك وكاع. باش يعرفك بلي مداري تخدمي ما يحشيها لكش. Alors كيما راكم تشوفوا تبعوا هذه الطريقة معايا، هذيك درتها زيادة من فوق باش نلصقها في الباب، وهذاك الاسم غادي نلصقه كيما راكم تشوفوا معايا. غادي ندور ونلصق هذاك الاسم هنايا محمد بالقاسم، هي ولدها سموه محمد بالقاسم. هنايا شوف كيما راكم تشوفوا غادي نلصقها هنايا تاني بال pistolet. خرجت شابه الله يبارك، ما انا عجبتني وهي تاني عجبتها. Alors الشيرات ندي نقولها لكم الحاجة، تبعوني تبعوا القناة تاعي، ما تنسوش تدعموني ب abonner و j'aime وتفعيل الجرس. انا نحط لكم مشاريع شابه، وحده كي تكون في الدار من لقات ما تخدم ولا باغي تعاون روحها باغي تعاون راجلها، تقد تتبع القناة تاعي وان شاء الله تستفاد منها. راني نحط لكم صوالح شابين بزاف تاع العراس، تاع الزيادة، تاع التخرج، بزاف صوالح راني نحطهم لكم ان شاء الله يعجبوكم. même وحده تكون ماشي متزوجة، تكون كملت قرايتها ما لقاتش خدمة، تاني تستفاد من هذه المشاريع. ما تستناش حتى تقعد غير تحوس، كاع رانا نحوسوا على خدمة، كاع كملنا قرايتنا وما لقيناش، ما قعدناش هكا في الدار بين حيطان نشوف في رواحنا وكاع. هنايا انا درت مشروع نتاعي كي كملت قرايتي ما لقيتش خدمة، الحمد لله لقيت فيه نجاح. ان شاء الله نتوما تاني تلقوا هذا النجاح وان شاء الله تستفادوا من هذا المشاريع نتاعي. شوفوا كيفاش خرجت هذه النتيجة النهائية نتاعها. السلعة كما راكم تشوفوا جاتني 30,000، انا بعتها ب100,000، alors ربحت فيها 70,000. هذه اللي نصح، هذه هي اللي قلت لكم عليها الشيرات، غادي تربحوا منها بزاف. كاين بزاف مشاريع راني حاطتهم لكم في la page نتاعي. هذا الديكور يديروه في الزيادة. والحاجة الاولى اللي نقولها لكم، بزاف اللي راهم يعانوا منها يقولوا لي مين تجيبي نتيا الزبائن؟ الزبائن الشيرات تجيبوهم من مواقع التواصل الاجتماعي.